علاج نقص الحديد ممكن يكون يا إما بالحبوب أو عن طريق الدربات. الحبوب احنا نعطيها حق الشباب الصغار بالعمر اللي ما عندهم اي مشاكل صحيه. شنو اهم الاعراض الجانبيه؟ عاده لها علاقه بالجهاز الهضمي، ممكن يكون لوعه، ترجيع، مغص بالبطن او امساك شديد. اذا المريض كان اكبر بالعمر وعنده امراض مزمنه مثل مشاكل بالكلى، مشاكل بالقلب، سرطانات اعوذ بالله، او اذا كان عندهم عمليات تكميم او التهابات مزمنه، هذه الفئات من المرضى ما ممكن نعالجهم بالحبوب، هذول لازم مباشره نعالجهم بدربات الحديد. الدرب يكون عادة مرة إلى مرتين بالكثير، وراح يعالج نقص الحديد وفقر الدم مع بعض. دربات الحديد لها آثار جانبية ممكن تكون خطيرة جدا، من ضمنها حساسية شديدة بالجسم، اسمرار في لون البشرة، أو أعراض تشبه الإنفلونزا القوية مثل حرارة مرتفعة وعوار بالجسم أو عوار بالبطن. ولذلك ننصح المريض أنه ياخذ الدربات هذه تحت إشراف الطبيب المعالج.